شوفوا معنا خاوتي ثلاث gobelet وفي وسطهم gobelet، يعني زوج gobelet و gobelet في وسطهم. شوفوا معنا سرقوا sacoche الطفلة وهربوا. هذه صرات في وهران، هذه البارح صرات في وهران خاوتي كيما راكم تشوفوا. تحياتنا للمصور، لو كان دخلوا للكوزينة يدخل موراهم عاقبهم. تحياتنا لهم. هذه هي ثقافة التبليغ، هذه هي. وكاينة تصويرته، هذاك اللي راه راكب التالي كاينة تصويرته، دوك نخليها لكم هنا ولا هنا ولا في اخر الفيديو. شوفوا معانا، ها هنا يبان، ها هنا. مرحبا بك في العالمية ومع الجريانو كاع العرايا يبانو. والمصور راك معروض عندي شهر رمضان complet، الى تجي الى بغيت ارواح. ها هم وين، هاي والله شرطة وهران، اليكم الخط، اليكم الخط. هذو gobelet وعرايا ويستاهلوا البوهدمية والسلاسل الفضية والحنة الورقية العالمية خاوتي، وزيدوا لها شوية. Next.